إذن الإخوان السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو un autre cours هو analyse de circuit pneumatique. غادي نبداو بواحد l'introduction sur la pneumatique. Alors c'est quoi la pneumatique? La pneumatique est la branche de la physique qui étudie la transmission de l'effort par un gaz comprimé. Alors un circuit pneumatique, c'est quoi un circuit pneumatique? Circuit pneumatique يعني كيتكون لنا من plusieurs étapes واللي هما ان شاء الله اللي غادي نبنيو عليهم الدرس ديالنا اللي غادي نشرحو كل حاجه بوحدها. الوغ سيركوي بنوماتيك مناش كيتكون لينا منا برودوي لا برودكسيون دو لينيرجي بنوماتيك اللي كتكون جينيرالمون باغ ان كومبريسور كي est animé par un moteur électrique ou diesel ou essence. واحد الكمبريسور هو اللي كينتج لينا هاد الطاقه الهوائيه يعني لينيرجي بنوماتيك. ولكن هاد الكمبريسور كيخاصنا ليه واحد الموتور ساتيتار هو اللي غادي يدوروا لينا ولا شنو هو موتور اما تيكون اما الكتريك او ديزل يعني مازوت او اسونس. كندوزو واحد لابارتي دو بروتيكسيون ساتير تيت دو لين اللي كيكون فيها اما الجروب دو كونديسيونمون لي سيكسيونور لي ديمارور بروغريسيف. ابري كندوزو لا بارتي دو كوموند اللي هما لي بري اكسيونور بحال لي ديستريبيوتور لي زيليكتروفان. من بعد كندوزو لا بارتي دو كوموند لا بارتي دو بروتيكسيون اللي كاينين لنا في لا كوموند اللي هي لي زوكسيليير كتكون مثلا لي بلوكور لي ريدكتور دو ديفي لي زيكونوميزور. لا بارتي دو بويسونس اللي هي عفوا لا بارتي ديال لي اكسيونور اللي هي لي فيغان لي موتور يعني الحاجه اللي كنأكسيونيو حنا باش كتعطينا واحد لينيرجي ميكانيك يعني كنعطيو حنا اون انرجي بنوماتيك وهي كتعطي لنا اون انرجي ميكانيك يعني اما اون فورس لينيير ولا اون روتاسيون ولا مهم اون انرجي ميكانيك. Alors c'est quoi un compresseur? Un compresseur c'est un appareil qui convertit le courant en général à partir d'un moteur électrique, diesel ou essence en énergie cinétique par la compression et la mise sous pression d'air atmosphérique. هنا الكمبريسور هو واحد لاباراي اللي كيكونفيرتي لينا واحد الكورون اللي كيعطي ليه كاين واحد الموتور اما الكتريك ولا ديزل ولا ايسونس كيحول لنا واحد الطاقه حركيه عن طريق ضغط الهواء ديال الجو. groupe de conditionnement. Le groupe de conditionnement d'air dont la bonne pression est vient à ce que l'air qu'on utilise soit propre et éventuellement vérifié. هذا le groupe de conditionnement اللي قلنا اللي هي لا بارتي ديال البروتيكسيون اش كيدير لينا كيعطينا واحد الهواء اللي هو نظيف واللي بريفي باش يمكن لنا نستعملوه ونحافظوا على لي زيكيبمون ديالنا ما يتاذاوش لينا وما يضروش. sectionneur démarreur progressif. Le rôle du sectionneur démarreur progressif est de mettre en pression un circuit d'air comprimé d'une manière progressive et réglable. Les distributeurs. Les distributeurs, ils ont pour fonction essentielle de distribuer le fluide dans des canalisations qui aboutissent aux chambres différentes. يعني الديستريبيوتور كوم دي كونتاكتور اللي كاين عندنا في الالكتريك يعني هما مثلا الكونتاكتور كيخليو لينا الكورون يدوز للموتور باش يمكن ليه يدور ولا يمكن ليه يدير. كهذا هو مثال لي ديستريبيوتور هما بحال الكونتاكتور اللي كيتاكسيتا وكيخلي لنا لا بريسيون دوز لي فيغان. C'est quoi un vérin? Un vérin pneumatique est un actionneur linéaire dans lequel l'énergie de l'air comprimé est transformée en travail mécanique. الفيران هو واحد الاكسيونور لينيير كيحول لنا واحد الطاقه هوائيه كما قلنا لواحد الطاقه ولا شغل ميكانيكي. الوغ غادي نعطيكم دابا كيكون زونيتي اللي غادي نحتاجهم يعني في بور لي كالكيل و بور
يعني لي زيكزيرسيس غادي يكون عندنا، خصنا نكونو عارفين هاد لي زونيتي، لي غروندور و لي سامبل ديالهم اي لو زونيتي. عندنا لا لونغور سامبل ديالو ال، l'unité متر. La masse, symbole de la grand M, l'unité kilogramme. Le temps, symbole de le petit t, l'unité seconde. Température, le symbole T et l'unité Kelvin. 0 degré Celsius est égal à 273 Kelvin. C'est-à-dire l'attaque مثلا D degré Celsius يعني est équivalent شنو هي بالكلفن، هي 273 كتزيد على هذيك 10، c'est-à-dire 273. يعني اي فالور عطالك بالدوغري سيلسيوس كتزيد عليها 273 باش كتحولها لنا الكلفن. لا فورس سامبل ديال غون اف، l'unité نيوتن. un newton est égal à 1 kg fois le mètre sur seconde carré. La surface symbole A, l'unité mètre carré. Le volume, l'unité V, l'unité mètre cube. Le débit, l'unité, le symbole Q, l'unité mètre cube par seconde. La pression, le pascal, un pascal est égal à 1 newton sur mètre carré, et ici un bar est égal à 10 à la puissance 5 pascal. Alors, la pression est égale à la force sur la surface. Les pressions utilisées en pneumatique. Les pressions اللي كنخدمو بهم في البنوماتيك، عندنا la pression atmosphérique اللي هي ديال الجو qui s'exerce directement sur la surface du globe terrestre et elle varie autour 1,03 bar. C'est généralement un bar, c'est 1,03 bar. Et la pression relative au manomérique, c'est la pression obtenue grâce au compresseur. Et la pression absolue est la valeur rapportée à la pression 0, c'est-à-dire le vide. Elle correspond à la somme de la puissance atmosphérique et la puissance relative. La puissance absolue est égale à la puissance atmosphérique plus la puissance relative. دابا غادي نشوفو ان شاء الله واحد كاي تشارج اللي هو سامبل غير باش نخدمو به هاد الحلقه ديال اليوم. من بعد ان شاء الله غادي يكونوا عندنا دي كاي تشارج اللي صعاب شويه باش نفهمو مزيان اشنو هو الكاي تشارج وعلاش كنخدمو به. المهم هاد الكاي تشارج تيقول لنا اي بي devient double effet commandé par deux distributeurs bistables 5 sur 2, 5 sur 2, c'est-à-dire 5 orifices sur deux positions. Alors que charge qui est vers un sort, après vers un P sort, après un entre et enfin P entre. Alors أول حاجة كنديرو الإخوان هي كنديسينيو لي فيغان ديالنا. عندنا قلنا فيغان 1 دوبل إفي، c'est-à-dire كنعطو الكوموند في لونطري وكنعطو الكوموند ملي كنبغيو يدخل الكوموند في الأول والكوموند في السورتي الكوموند في لونطري. عندنا الفيران بي، يعني A كيكون عندنا واحد دو فين تكون ا زيرو اي ا ان، بي تكون عندنا بي زيرو اي بي ان، تا هو فيران دوبل إفي. عندنا et commandé par deux distributeurs bistables 5 sur 2. أنا نرسمو لي ديستريبيتور ديالنا.
اذا هادو هما لي فيران لي ديستريبيسور ديالنا. كوموند بنوماتيك. كيكون عندنا كوموند بنوماتيك، كوموند الكتريك، اي كوموند ميكانيك. الوغ كي قلنا هنا كنجيو لتحت كنديرو يعني السورس ديال البريسيون ديالنا، هذا الجروب دو كونديسيونمون تا هو غادي نديرو ليه واحد الحلقه ان شاء الله اللي غادي نشرحوه شنو هو الكونستيتيسيون ديالو، منين يعني كيتكون، تيكون فيه يعني لي فلتر وفيه واحد المانومتر. غادي نديرو ليه ان شاء الله الحلقه ديالو، هذه هي لا بريسيون ديالنا اللي غادي نخدمو بها. الوغ لا بريسيون غاديا في ليطا دروبون يكون عندنا لي فيران كيكون عندنا داخلين ليطا دروبون. يعني الفيران هو جاي لا بريسيون داخل هنا ليشابمون، كذا هو مثال. هنا لا بريسيون جايه الفيران بي، ها هو داخل هنا ليشابمون. الوغ اش قلنا لوrsqu'on appuie sur le bouton marche vers 1 et lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir marche vers 1 sort. هذه A plus دي A moins دي B plus دي B moins. الوغ غادي نديسينيو هنا بوطون بوسوار. هذا هو البوطون بوسوار ديالنا. انا لوغسكو اون ابوي غادي نابويو غادي نوركو على بوطون بوسوار، هاد لاكاز او هاد لا بوزيسيون غادي تحول لينا لهاد لا بوزيسيون. الوغ اش كيولي ملي تحول لنا هاد لا بوزيسيون ولا عندنا هاد لوريفيس غادي يطلع بحال هكا. يعني لو بريسيون غتجي غتجي من هنا غادي تطلع من هنا غادي تجي لينا لاش ها هي الأ بلس. يعني ملي نوركو هنا غادي تولي عندنا السام طالع، لا بريسيون طالعه هي كتجي من هادي لهنا كتاكسيسي لينا هاد أ بلس. يعني شنو؟ يعني هاد لاكاز غادي تحول لينا لهاد لاكاز. اش كيوقع ملي كتحول هاد لاكاز لهاد لاكاز؟ كيولي لينا لي شابمون كتولي من هنا اي لا بريسيون كتولي من هنا. هذا كيولي من هنا طالع لهنا بحال هكا، وهذا كيولي من هنا. هاد لوريفيس هذا كتسد لينا بهذا، كيولي هذه هنا، هذا هنا، هذا هنا. يعني لا بريسيون كتولي طالعه للفيران كيخرج. لاحظتوا معايا الاخوان هنا هذا بوطون بوسوار. يعني ملي غادي نوريك انا هنا غادي تاكسيسي لنا لوغسكون ولاش غادي ترجع لنا هاد لا بوزيسيون، ترجع لنا البلاصه. لا بريسيون ما تبقاش دايزه من هنا. ولكن هذا ما كيمنعش ان غادي يبقى غادي خارج. علاش؟ لانه عندنا لو ديستريبيتور اي بيستابل. يعني شنو بيستابل؟ كنعطيو الكوموند من هنا ولا بغينا نرجعو كنعطيو الكوموند من هنايا. يعني واخا نحيد انا نغولاشي البوطون باسوار راه غادي تبقى لينا هاد لاكاز تبقى لينا هنا اكسيتينا امواه اللي غادي ترجع لنا هذه لا بوزيسيون ديالها. لوغسكو انا بقى ميم اكسيتيش امواه راه هذه غادي تبقى لينا هنا. هذه نكونوا فاهمين الاخوان. الو غادي تبقى عندنا لا بريسيون فيران غادي خارج تيضرب لينا ملي غادي يوصلنا ل غادي نديسينيو هنا بوطون بوسوار. عفوا فان كورس.
هذه هي الكالية. يعني ملي غادي يجي طا غتضرب لنا هاد الكالي، ملي ضربنا هاد الكالية هاد لاكاز غتحول لنا هاد لاكاز حتى لا بريسيون جاية. ها هي لا بريسيون. ملي تحولنا هاد لاكاز هنا غتولي هادي هنا، ولا هاد السهم هنا، يعني لا بريسيون تولي غادية من هنا غادية فين قلنا البي بلس. ملي غادي تاكسيتي لنا بي بلس هاد لاكاز غادي تحول لنا لهنا، يولي تولي لا بريسيون طالعة من هنا غادي يخرج لنا الفيران بي تيضرب لينا بي ان. ملي غادي يضرب لنا بي ان، ها هي بي ان غادي نرسمها غير هنا نيس. انك تحاول ترسمها غير باش ما يتخربقش ليك الرسم ديالك ويبقى داكشي واضح. الكالية ملي يضرب لينا هادي بي ان، ها هي لا بريسيون. ملي يضرب لنا بي ان هاد لاكازا تحول هنا غادي تمشي لينا الاموان. ملي غيضرب لنا الاموان هاد لاكازا ترجع لبلاصتها ولا لنا لا بريسيون هكا غادي تمشي تدخل لينا الأ. ملي تدخل الأ تتوصل لينا الأ زيرو. أ زيرو غادي نرسموها هنا. هادشي لينا البي موان. لا بريسيون جاية كي قلنا من هنا. الوغ دابا نفيريفيو السيركوي ديالنا. عندنا بوطون مارش كنوريكو كتحول هاد لاكاز كتحول هنا كيمشي لنا لا بريسيون كتاكسيتي لنا ا بليس. ا بليس كتحول هاد لاكاز كتحول هنا كطلع لنا لا بريسيون فينا كيخرج لنا تيضرب لنا ا ا. ملي كيضرب لنا ا ا هاد لاكاز كتحول لهنا كتمشي كتاكسيتي لنا بي بليس. بي بليس كيبقى غادي خارج لنا كيضرب لنا بي ان. كيضرب لنا بي ان كيتاكسيتا كيضرب لنا ا موان كترجع كيمشي يدخل لنا الفيران ا حتى الأ زيرو. كيضرب لنا الأ زيرو، أ زيرو كتاكسيتي لينا بي بليس كترجع هاد لاكاز هنا كيدخل لينا بي موان. يعني ملي كيتعاود لينا السيركل ملي غادي تعاود السيركل خصكم نابوسيغ لو بوطون مارش غادي تعاود لينا السيركل من جديد. اذا الاخوان هادشي نكتفي بهذا القدر اليوم ان شاء الله. بقى لنا ان شاء الله حلقات اخرين غادي ندير نخدموا فيهم دي كايي تشارج اخرين باش تفهموا ان شاء الله الكور مزيان. بقى لنا كومون ترانسفورمي ان اون شيما ديال بنوماتيك لشيما الكتريك. هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله. المهم بقاو معنا. الى عجبكم الفيديو تابونوا معنا وعاونونا بالجيم ووركوا على ضغط الجرس باش ان شاء الله يوصلكم الجديد ديالنا. وشكرا.